تحيه لك من نقول ميم، تحيه للناس تقول ميم. ما هي ممكن تنصحني انا راجلي ما كنبغيهش وصابره العيشه ديال الدل، بغيت نطلق ولكن العائله رفضات ليا حيت انا فايت مطلقه، قالوا لي صبري وسكتي، انا ما عرفت ما ندير، ممكن تنصحيني؟ ايوا تحملي مسؤوليتك الزين. علاش دابا كتلصقوا؟ دابا انا نقول لكم جو بونس كو حتى انت ماشي شجاعه، واش حيتاش العائله قالت لك صبري غادي تصبري ويقولوا اللي بغاو، يقولوا اللي بغاو. كنتمنىك تكوني غير خدامه وهازه راسك باش ما تقوليش لهم عافاكم عطيوني وعاونوني وتمشي تسكني عندهم يطيحوك المسلمين بقوه السم وحشيه الهضره اللي غيديروا لك. اي وحده بغات تطلق وتزيد في حياتها القدام وتكمل حياتها باحترام، عارفي بانك خصك تكوني جيبك صحيح. ما كانش جيبك صحيح راك جالسه مجوجه، نوضي قلبي على الخدمه، نوضي قلبي على الخدمه وعوشوا في البيت اللي غتكري ولا البارتمون ولا الاستوديو اللي غتكري، وجدي امورك، ديري خطه، سي ان بلان، سي ان بلان داكسيون. انا باغا نطلق، ما بقيتش مزيانه مع راجلي، صافي قررت. علاش نوضي كتشاوري مع قبيلتك على اساس غادي يرحبوا بك ويزغرتوا لك ويقول لك ويلي بنتنا راجع علينا؟ قليل اللي كيكون هكا، قليل اللي كيقولوا لبنتهم مرحبا بك رجع بنيتي لدار باك. ما كاينش اللي يقلقك ولا ينهزرك ولا يغوت عليك. دونك حبيبه ديالي دينا مون امور، جو في بلان دو بيزو حبيبه. دينا تو دوا حبيبه تعاودي تاخدي لي رونديفو ما شيري عند ازغيه، سافا با انكور. بغيف كنقول على الطلاق. دونك ملي انت عارفه عائلتك ما غيرحبوش بك وما غيقولوش لك جي جيبي ولادك وداك الشيء، كديري ان بلان داكسيون، كتسدي داك الفم، ما كتبقايش تقلبي على الصداع مع الراجل، واخا هو يجبد الصداع ما تجاوبيش. انت كتكوني دايره واحد الخطه، واحد الخطه ديال غتعاودي حياتك من جديد. هذيك الخطه خاصك ليها الطاقه، هذيك الخطه خاصك ليها العقل والراحه. كتصنتي لعظامك يخرج للخدمه، خرجي قلبي على خدمه، قهوه، شركه، اللي كان. ما تبقايش بلا خدمه. ما يجيو فين وليداتك يخرجوا من الخدمه تلقاي راسك في الدار، ديري لهم الكوتي ديالهم، ديري النظام. خاصك تكوني منظمه، خاصك تكوني منظمه في لو بلان داكسيون. Télétravail sponsorisé par Maya et ses lives. والله بصحة والراحة حسنة. ومايا واختي فين دايرين الشهر؟ ما فهمتش. Travaille depuis la maison direct de Paris, tu me donnes envie de revenir dans mon pays d'origine, le Maroc. Il fait tellement beau, j'ai l'impression, dès la reprise des avions. مرحبا بك في بلادك. كتبغي تطلقي من الراجل تمشي عند فاميلتك كيزيدوا يكملوا عليك. المراه اللي كتكون اون انستونس دو ديفورس ولا غتطلق خاصها تبقى في واحد خاصها تكون واحد الجو باش تقدر تنتج شي حاجه من مورا داك الطلاق، لان الطلاق ما ساهلش. لا بيريود ديال ابري لو ديفورس سي اون بيريود كي كوميم كي كومبليكي، كتكون شويه د لا تريستيس، كيكونوا بوكو دو كيسيون، كتروني. باش ما ترونيش خاصك تكوني في واحد البيئه كالم، خاصك تكوني في واحد البيئه ترونكيل. ولادك يمشيو للمدرسه، انت واخا كاريه بيت لو كالم، ولا كتمشي للخدمه ديالك كترجعي داك البيت ولا البريطمان اللي كريتي، كاين لو كالم والنظام. النظام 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 النظام. اللي كيشوف في الشفاري وعجبو دخلوا شوفوا السطوريات. حسنا لابيغ غير كتقولي يا حبيبه، غير كتقولي. السيده قالت لكم j'étais en relation de 5 ans avec un homme, on s'est séparés, j'ai 24 ans maintenant et je me sens incapable de commencer une nouvelle relation. بلاتي يا حبيبه الله ودي شحال قلنا يا ما قلنا هاد لافراز. هي
صبري يا حبيبه، يفو دوني دو طون، خاصكم الوقت، كتساليو معايا، كتخرجوا من اون ريلاسيون اللي كانت فيها احاسيس والحب والخروج وحوايج اخرى، وكيسحب لك صافي غتفرقي معاه غتنسيه في سيمانه في شهر، لا ما يمكنش، خاص الوقت. غير هي في هذاك الوقت خاص يكون عندك ان بلان داكسيون، ندير الرياضه، نقابل صحتي، نقابل زيني، نقابل شراوطي، الخدمه ديالي نتحسن فيها، كانت شي فورماسيون ديريها. عمروا الوقت ديالكم باش من يوصل الليل تلقاي راسك فاتيكي وتحطي راسك تنعسي، ما تبقايش تخمي في الكيدار تاع بوه. ليلى دابا نعيط لك يا حبيبه، انا نعيط لك دابا شويه، دايوغ جو ديسون ا 15 جو دو باسي تو فوار. ما هي باغا نطلق واخا با كاع ما تزوجش، شحال هذا كنتي باغا تستقري في اوروبا، واش بدلتي الفكره؟ لا ما بدلتش اطلاقا الفكره. كنتسنى الصغيره تكبر شويه، بنتي الصغيره عندي معاها واحد لا غولاسيون في شكل، ومني كنغبر كتفقص وكتبقى فيا وجو كولبابيليز و وغنتسناها شويه تقصاح، وديك الساعه نشوف اش غندير. ميمي جي اشتي لي موبل ديكستيريور كاملين اللي كتشوفي اون اوزي من لي ساسفا، هادوك اللي كيديروا القصاب وكيديروا في الطاق لي ساسفا ادغوات. حمزه واخا عليك، حمزه صحيبي قال لي باش من حق جالسه في بلاصه ربيعه، هاي غتخرج لكم هاد الويكاند بلاتي عليكم. Maya, ma mère vit une vie pleine de souffrance avec mon père qui est narcissique. Je lui cherche un travail de femme de ménage, mais elle me donne toujours des excuses. Elle aime être victime, que faire? شغل هذاك خرجي السوق. دابا انتي حاولتي ياك ما بغاتش، كاس دي ميرد. دابا تدبر راسها في حياتها، فكري في حياتك انتي اش غديري، فكري في حياتك انتي كومون تو فا لا جيري. À quand un quatrième mari? Vous savez, عندي واحد لا proposition, ماشي on parle pas de mari, on parle de mec. Je connais quelqu'un depuis très longtemps, quelqu'un de très bien. ومني كنجي كنفكر باسكو جي انفي دابا داخل الصيف، انا راه كترشاق ليا على الحياه المحيحه والناشطه والضحك والنشاط اون كوبل. ومني كنجي نفكر داكشي اللي كيجي مع لا في دو كوبل، ما عنديش الوقت، ما عنديش الوقت، ما عنديش الكهنه، وما عنديش الخاطر. دايوغ دوينه قلت ليه هو يفا رونتري بيانتو، يلي با او ماروك، ماروكان بيان سور، بو غوس، تو سكو فو فولي، فيه بزاف الحوايج زوينين، بيان سور فيه شي حوايج خايبين، ولكن انا قلت لكم فيه بزاف الحوايج زوينين. عرفتي البارح قلت ليه زعما ناري قربتي تجي ميرد. ما فرحتش، كنت مره كنشد معاه الحديث في التليفون، كيعجبني الحال. هو كان في المغرب شحال هادي وكنا تري بروش، اون ايتي تري زامي، ومشى و اون ديسكوت، مره كنهضروا كنقصروا في التليفون. و جو كوني تري بيان ديك لا بيريود اللي كان في المغرب، كنعرفو مزيان. Il était souvent chez moi à la maison, mais comme ami. J'avais une relation déjà avec le père de ma fille, le père de Doudou. Mais ami, mais بينو rien de تحرميات. امي كيبقى جالس معايا في الدار عادي جدا. وكنخمم، والبارح قلتها لي في الصراحه، سامك في الصراحه كيفاش تزقل لي هذا البلان. راه الام ديال هذيك كيفاش تشوفي حياتها مريم. الا امك ما بغاتش تبدل من حياتها وتصلح من حياتها، tu ne peux rien pour elle، لانك كتولي كتضيعي في الوقت وكتولي كتضيعي في الطاقه ديالك في الخوا. امك ولفات داك لو سيستيم وعاجبها الحال تكون فيكتيم، ديها انت في حياتك. تا مير الا فيكو سا في بالاختيارات اللي دارت، هي اللي اختارت داكشي. علاش غادي تهزي الهم ديال امك اللي هي اختارت داكشي في حياتها؟ اللي عليك هي انك انت ديري اختيار زوين في حياتك. محمد ماد لا ما كتبش للاسف، ولكن تيجي.
بشرى 95 ديري عليه لونكيط هذا يمكن. ما هي ما كتقدريش تعيشي بلا علاقه. لا شحال هادي واحد 2 كنت كنظن بانني ما نقدرش نعيش بلا علاقه. الواحد مزيان ياك ولا يكون كي نو شونج با دافي. هادي واحد 2 كنت كنقول ضروري ما نكون ديما مونسه بشي كيدار. اليوم وليت كنقول نو بخير بلا كيدار. الله على راحه. Maya, réponds-moi s'il te plaît. شنو هما les avantages et les inconvénients d'être famous au Maroc. صعيبة الصراحة d'être famous. زوينة وخايبة en même temps. اللي كيهدك بتصاورك شنو ديري معاه؟ احسن كوميساريه مع احسن كوميسير. كبري ما تصغر فاش ما بغات توحل ونربي طاسيلت بوه. نتوما تشجعوا الدريات راه كتبقاو مطيحين علينا الدل. اللي جد ليه هدد شي واحد مشيت تصور تمشي تلاقى بالكوميساريه ديال الدور وتكبر عليه الغوته مالناش كاين. Allah, qu'est-ce que tu peux conseiller à une femme de 30 ans en phase de divorce après un amour de 8 ans, mariage de 2 ans? Le mari est égoïste, ne se remet pas en question, ses parents même سوقينش. وعلى سلامتك الحبيبه. Voilà ce que je peux te dire. Ce que je peux te conseiller هو construire واحد لو مور بروتيكتور لان هاد لا بيريود اللي جايه فيها انت ما سهلاش. عمري وقتك في دو سبور، سيري ضربي شي بوتوكس شي فيلر قدي به الوجه، بدلي لاكوبس بغي شي صباغه زوينه، بدلي حويجات كديري فيهم لو تري هذا يصلح هذا ما يصلحش. كنتي ربيتي شي كيلوات حيديهم، كنتي ضعيفه زيديهم. خدمي على راسك. عاود النظام ديال الترابي ولادك لان في الطلاق الدراري كيركبوا لك على كتافك ويدليو رجليهم. مع كنكونوا في ديك لا بيريود ان بو سونسيبل سورتو اللي انا ما وقعش لي هادشي حيتاش كندير لا كاط بارطاجي. مي بالنسبه لكم نتوما كيوحلوا فيكم الدراري ما عندك يشتفوا لك على ريتك عندك بقاي سيفير. لان في ديك لا بيريود الترابي كترون شويه داكوغ. لان في ديك لا بيريود كترون شويه القضيه، كتكون ديبرسيون. ردي لبال راسك. بيك انا اتفقت مع واحد لقيتو كذاب ما عرفتش ننسى شنو ندير. الوقت وعطي فرصه لشي كذاب واحد اخر باش تنسي واحد. دخلي واحد اخر حتى هاد الفكره زوينه. وبقاي خيطي بيطي زي طيريطي هذا تغداي معاه هذا فطري معاه. عمري الوقت باش تنسيه. Alors, واحد هضره زوينه. J'ai 30 ans, je viens de divorcer. Après une relation de 10 ans et un mariage de 2 ans, je n'ai pas d'enfant. J'ai peur de l'avenir, je n'ai jamais connu un autre homme à part lui. Alors, je fais premièrement, donne-toi du temps, essaie de consulter ماشي كوتش ولا شي بسي باش دوزي هاد لا بيريود باسكو ما ساهلاش لان سي لو سول ام اللي كتعرفي. ثانيا عرفتي يا بنيتي اش غيديروا لك الرجال دابا؟ بشاخ عرفتي دوك اللي كتكون يلا مطلقه كيكون عليها الزحام بحال هكا يلا مطلقه فريشمون ديفورس عليك الزحام. اي دونك كنصحك في هذه المده هذه ديال لا غيريزون ديال لو بروسيسوس من الطلاق حتى تبراي ما تدخلي حتى شي ولد الكيدار في حياتك. كونسونطر توا سور توا ميم. ما تعطي الفرصه لحتى شي حمار. الله يسهل عليك. اون طوندون تبراي اون طوندون دوزي هاد لا بيريود. ملي بديتي تحسي براسك حسن. ملي بديتي تحسي براسك بديتي تحسي براسك ميو ديك الساعه تقدري تحلي الباب دو نوفيل رونكونتر دو نوفيل كونيسونس. مي في لا بيريود الاولى في هذاك لو بروسيسوس اتونسيون.